اسمعني زين يا ولدي، اريد اوصيك صلة الرحم لا تقطع. هذه دنيا ضرورة، وإياك وصيتي لك إياك ثم إياك إنك تظلم أحد. ترى الظالم عقابه عند رب العالمين كثير. بعدين أريدك يا ولدي تسمع من الصغير قبل الكبير، وما الحد تكون حازم وما تهاب أحد. بعدين أريد أقول لك بعد إنه اللي خاف ربه لا تخاف منه ولا تخاف عليه. يب سلم أي واحد تشوفه يخاف ربه لا تخاف. يبا لو دامت لغيرك ما جتك. بعدين يا ولدي حط بين عيونك دوم. بسم الله الرحمن الرحيم، من يتق الله يجعل له مخرجا. صدق الله العظيم. من يتق الله يجعل له مخرجا.